اذا متابعينا الاوفياء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا المقطع اللي غادي نتكلموا من خلاله يعني على النزالات القادمة في ال heavyweight، واللي غادي تعرف حضور بطلين مغربيين، والامر هنا يتعلق بالمقاتل نبيل خشاب وكذلك المقاتل المغربي الملقب بالجالوت جمال بن صديق، واللي غادي يلعب ضد خصمه ريستيا. يعني صراحة خصم قوي وعنيد، خصم يعني يتدرب رفقة بنجامين أديكبوي، واللي سبق ليه لعب نزالين مع المقاتل المغربي جمال بن صديق وفاز عليه جمال بالضربة القاضية في النزالين بجوج. ولكن هذا ما كيعنيش على أن بنجامين يعني مقاتل ضعيف. المقاتل ريستيا مقاتل روماني، يعني نفس الجنسية اللي كيحملها بنجامين أديكبوي، اللي غادي يلعب بدوره مع طارق أوسارو. يعني صراحة غادي يكونوا نزالات قوية جدا، وغادي تعرف كما قلت ثلاثة ديال المقاتلين مغاربة وليس جوج عفوا. غادي تعرف حتى حضور نضال البشيري أو نضال البشيري المقاتل المغربي كذلك اللي كيلعب في ال heavyweight، نسخة ثقيلة كما قلت. يعني غادي تعرف حضور أقوى المقاتلين يعني في ال heavyweight على الصعيد العالمي. فإن شاء الله التوقيت وكذلك التاريخ غادي يكون إن شاء الله في 5 من الشهر المقبل، أي شهر أبريل إن شاء الله. والطريقة كيفاش غادي تفرجوا غادي تلقاوها كما العادة على القناة ديالنا فري فايت عربية، كما غادي إن شاء الله نواكبوا هاد النسخة. غادي تعرف كذلك حضور ما نساوش يعني الأذربيجاني التركي رجب، يعني غادي تعرف كذلك حضور رجب. بزاف يعني ديال المقاتلين كيلعبوا في ال heavyweight. غادي تعرف كذلك الجزائري سفيان العيدوني، غادي تعرف اوكو يوجين اللي سبق ليه مؤخرا لعب مع جمال بن صديق. فكنتمنى نكون جاوبت هاد الاخ هذا اللي سولني على يعني فوقاش كاين النزال ديال جمال بن صديق، فكنتمنى نكون جاوبتو، وكنتمنى كذلك نكون وصلت لكم يعني اخر الاخبار اللي كتعلق بمنظمه جلوري وكذلك بالمقاتلين المغاربة اللي غادي يشاركوا في ال heavyweight في الوزن الثقيل في هذه المنظمة. ف يعني الخصم ديال جمال بن صديق حتى هو عازم باش يفوز. يعني ريستيا سبق ليه وقال على انه يعني بالخبرة ديال بنجامين حسب يعني تعبيره قال على انني نقدر نفوز، لانه غادي يساعدو يعني بنجامين اديكبويل سبق ليه عنده يعني جوج ديال النزالات مع جمال بن صديق. فنتلاقاو ان شاء الله في اي مستجد، غادي نحاولوا يعني نقربكم دائما في فيديو. فبلا ما نطول عليكم، ففقط بغيت نعلمكم على ان ان شاء الله كاين نزال، وبغيت يعني نجاوب الاخ اللي سول، بغيت نجاوبه يعني بفيديو باش جميع الاخوة تكون في اخبارهم على ان كاين نزال قادم ديال جمال بن صديق ان شاء الله في الشهر القادم. نتمنى له ان شاء الله التوفيق كما نتمناه لجميع المقاتلين المغاربة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.